السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ النهارده معانا تصميم جديد. هنعمل التصميم ده النهارده وهسيب لك كل العناصر تحت برده في الوصف. ان شاء الله هتتعلم حاجه جديده في التصميم دوت وهتبقى كويس. بس قبل ما نبدا الحلقه شجعنا كده بلايك واشتراك واعمل لنا تعليق حلو كده يشجعنا. وبدون كلام كتير يعني ندخل كده على التصميم. هنيجي على فايل ونفتح تصميم جديد. ابعاده 1920 في 1080. مش عارف هو تقل كده ليه. 1920 في 1080 ريزوليوشن 72 وهنعمل كرييت ونفك القفل. اول حاجه نبدا بيها هنيجي هنا على العناصر. ماشي نشيل كده خلاص. ندخل على العناصر. الفولدر ده هسيبه لك تحت. اول حاجه هنجيب هنا الدوريتوس. هنشتغل على الدوريتوس مش اعلان خالص. وهنحطه كده في نص الشاشه ونبدا نكبره كده شويه. ندوس على شيفت علشان نقدر يسنتره لنا كده في وسط التصميم. ماشي وندوس اوكي. تاني حاجه تعالى نعمل هنا سوليد كلر. نعمل هنا لون الخلفيه كده بشكل مبدئي. ده عجله الالوان كلها هتيجي على لون احمر. ممكن ناخد اللون الاحمر ده نبدا نغمق فيه شويه بالشكل ده كده. ماشي كده كويس كبدايه. بعد كده ممكن نجيب هنا الفاير عشان يبقى هو الجزء اللي تحت الكيس الشيبسي كده، وليكن بقى هو طالع من النار كده وشكل ايه جميل. خلينا نبدا هنا نوسعها بالطريقه دي. وهتيجي هنا على نورمال او هتيجي على البلندنج مود وتخليها اوفرلاي او سكرين. خليها سكرين عشان الاسود ده يروح بالشكل ده كده. تعال ناخد بقى منها كنترول جي برضو ونطلع واحده فوق التصميم علشان بص دي قبل اهوت عشان الكيس الشيبس ده يبقى موجود كده في النار كأن النار قدامه ووراه بالشكل ده. ولكن تيجي هنا ندوس هنا على ماسك ونيجي هنا بالبرش باللون الاسود ونبدا نشيل الحاجات الزياده دي حاجات اوفر شويه. كل الحاجات ده ما تفرقش معايا. انا يهمني بس الجزء اللي هو هنا علشان يبقى يعتبر كيس الشيبسي جوه الفاير بالشكل ده. يبقى احنا كده تمام قوي. هنيجي بعد كده على الروكت اللي هو الصاروخ. هتبدا هنا تيجي تظبطه كده. ممكن تصغره شويه انت بقى وايه ومزاجك. وهتيجي هنا تخليه ورا كيس الشيبسي بالطريقه دي. ممكن تصغره اكتر بالشكل ده كده. طيب بعد كده هتيجي هنا على الفاير. في فاير هنا للصاروخ نفسه انا جايبها لك برضو. كل حاجه يا معلم هتلاقيها موجوده. ما عليك بس غير انك تحمل سوري خليها فليب فيرتيكال عشان اقلبها لتحت. وهتيجي هنا تحطها ايه قرب كده شويه. تحطها في وسط الصاروخ كده بالطريقه دي كده وتنزلها شويه. وكده يا معلم انت كده برنس. طيب هعمل ايه تاني؟ المفروض الصاروخ ده طاير فمفروض هو بيتحرك كده. هو شكله ثابت فشكله مش بيتحرك خالص. هنيجي هنا على الروكت اهوت ونيجي هنا على فلتر بلور. نعمل موشن بلور وركز معايا هنا. نخلي الانجل 90 علشان احنا لو خليناها صفر هتلاقي الحركه كانها جايه بشكل افقي. لا انا عايز الصاروخ كده هيبقى طالع لفوق فنخليها هنا 90 عشان يبقى الشكل ايه طالع لفوق. ممكن نقلل الموضوع ده شويه كده كويس. وبعد ما خلصناه هنيجي هنا مع الفاير اللي هو كان تحت ونعمل لهم كنترول ايه هما الاثنين عشان يبقوا كده مع بعض. وناخد كنترول جي منها كنترول تي فليب هوريزونتال ونوديها الناحيه الثانيه بالشكل ده كده. كده بقى معانا اتنين وزي الفل. طيب بما ان الصواريخ كده او الروكت ده بيتحرك فالمفروض كيس الشيبس كمان هو طاير. فهنيجي نعمل حركه هنا حلوه. بدل ما نعمل بلور لكيس الشيبس كله التفاصيل اللي في النص دي ممكن ما تبانش. هي اكيد مش هتبان. هاجي هنا على كيس الشيبسي واخد كنترول جي منه. فكده انا عندي نسخه تحت ونسخه فوق. هنيجي النسخه اللي فوق وهي اللي هنعمل لها موشن بلور بالطريقه دي كده بالشكل ده كويس. او هيكون برضو ايه 90 لفوق علشان يتحرك مع الروكت. طيب هبدا اعمل ايه؟ هتلاقي هنا عامل لك هنا سمارت فلتر. السمارت فلتر ده هو الموشن بلور. لو خفيته فكده شاله خالص. هتيجي هنا على الماسك بتاعه او اللاير الابيض ده وهتدوس كنترول اي عشان اعكسه. فكده اسودهولي خالص كأن الفلتر بالظبط مش شغال انت لغيته. هبدا هنا اجيب البرش باللون الابيض وابدا امشي على الاجزاء اللي انا عايز يبقى فيها بلور. انا عايز البلور عندي يكون على الاطراف شويه. بص كده اللي بيحصل لو مشيت على الاطراف تبدا الاطراف ده يحصل لها بلور زي ما انت فاهم. لو انت شفت على الماسك هنا هتلاقي فيه اجزاء بتبيض. الاجزاء اللي بتبيض دي هي الاجزاء اللي بتتاثر بالبلور اللي انت عملته. فممكن اكبر شويه وابدا اقلل الفلو واقلل الاوباستي وابدا ادخل جوه شويه عشان يبقى التاثير اقل فاقل
بالشكل ده كده. فده كده قبل وده كده بعد، كده كأن كيس شيبسي فعلا طاير وشكل حلو. طيب تعالى بعد كده ممكن نجيب الدخان والصاروخ وهو طاير بقى، عمل شوية دخان كده وهو ماشي، بس نخليه لتحت علشان كده زي الفل. طيب معانا ايه؟ تعال نجيب بقى شوية الفلفل والحاجات دي ونبدأ نوزعها. احنا هنعمل شوية تريكات بقى والدمج دلوقتي وهنحاول نظبطها. ممكن نجيب الموضوع ده كده ايه في الجنب هنا. تعال نجيب ده كمان، نحاول نوزعهم كده بشكل عشوائي. تعال نصغر ده بقى كده كأنه طاير كده. تمام. تعالى على ده وتعالى اعمل له فلتر، نعمل له بلور عشان المفروض هو قريب من الكاميرا، بس هنعمل هنا جاسيان بلور مش موشن، هو المفروض ما بيتحركش، هنعمل له بس ايه بلور عشان تحاكي عدسة الكاميرا بالظبط. طب واللي هناك ده هنعمل له بلور برضو بس بقيمة اقل شوية. كل التريكات دي هي اللي بتميزك وبتخلي التصميم بتاعك واقعي، وكل انا عايزك تبقى اكتر مني وتدي للتصميم مجهود اكتر وتاخد بالك من التريكات كلها. طيب هاجي هنا بعد كده ممكن الدوريتوس ده تعال نحطه هنا كده ماشي. تعال ناخد منه، تعال اول نعمل راسترايز لير، واجي هنا باللاسو تول وابدا اخد كده ايه واحده او اتنين منها. بعد ما احدد كليك يمين لير فيها قط علشان اقصها خالص. ممكن اخد كمان دي كمان، كنت كليك يمين لير فيها قط، ممكن اخد دي كمان لير فيها قط. لو شلت ده كده تعال نشيل الاخيره ده، ابدا احدد هنا تاني، ناخد ده لاير فيا كات ونشيل بقى الاخيره ده كده. لما عندي كل واحده من ده في لاير لوحدها ممكن بقى اخدهم اوزعهم. تعال هنا كنترول تي نكبرها كده شويه اهوت، وفي نفس الوقت كده ايه جاسيان بلور برضو، ونبدا زي الفل يا معلم. هتيجي هنا على ده سوري، هتيجي هنا على لاير 2 ده وكنترول تي تبدأ تصغرها كده ايه اهو كده كويس. فلتر جاسيان بلور وتقلل البلور شوية، كل ما تقرب من الموضوع يكون متزاوم او قريب من الكاميرا اعمل له بلور بقيمة اكبر. ودي كده ايه انا شايف انها يعني كويسة في مكانها كده، بس خلينا من كنترول تي ونبعدها اكتر وتكون هنا ورا الصاروخ كده شوية، فكده كويس قوي. معانا كده كام فلفلة كده اخضر عشان برضو تكسر اللون الاحمر في التصميم. دي التصميم كله لونه احمر عشان هو المفروض بالشطه وكده، فتعال نكسره بايه بحاجه كده. ونعمل هنا برضو فلتر جاسيان بلور بالظبط كده. طيب ممكن نعمل هنا تاني، في هنا الفاير اللي هو الشرار اللي بيطلع ده، والصاروخ بقى وهو طالع في اكيد شرار بيطلع من الفاير كمان اللي تحت، هتدي بصراحه شكل جامد للتصميم. بعد ما تخلص هتيجي على البلندنج اوبشن وتخليه سكرين علشان الاسود ده يروح. السكرين ده بنعمله علشان الاسود يروح. تعال نطلعها فوق شويه كده تمام. وانت واقف عليها تبدا تعمل ماسك، وبعد ما تعمل ماسك هتروح للبرش حرف البي وتخلي هنا لون اسود علشان عايز امسح شويه. تمسح الحد اللي هو باين ده، تبدا تنعمه كده عشان الحد ده ما يكونش موجود زي ما انت شايف كده. بص ده قبله ده بعد، عمل شويه ايه جو كده. طيب انا عايز بقى اسود التصميم كده من الاطراف. تعال نروح هنا على السوليد كار اللي احنا كنا عاملينه ونسوده شويه كده حلو جدا. بعد كده هتيجي هنا على نيو لاير من فوق، وهتيجي هنا على الجريدينت تول، هتيجي هنا تختار البيزك وتختار الجزء اللي في النص وتخلي هنا من اسود لابيض. الحاجات دي انا بشرحها بسرعه لان شرحناها في الاربع خمس حلقات اللي فاتوا، فاتفرج على الحلقات اللي فاتت، اتفرج على الحلقات اللي فاتت بنشرح كل حاجه كل حلقه حاجه جديده. فتعالى كده عملنا اللون الاسود ده، تعال نعمل نيو لاير تانية ونعمل واحدة من الجنب كمان واحدة من تحت. الحاجات دي مهمة قوي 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 علشان نعمل تركيز للعنصر من تحت. تعال بقى ناخد الاربعة كلهم كنترول اي عشان ندمجهم في لاير واحدة ونخفف اوباست شوية عشان هي تقيلة. طيب في بقى حاجة مهمة هنعملها دلوقتي، هنيجي على كيس الشيبسي ده اللي هو الاخير كمان، فين هو نعمل بقى لاير تحته وهنبدأ تعمل إضاءة
ورا كيس الشيبسي علشان نعمل له عزل بينه وبين الخلفيه. تيجي هنا على الفاير او تيجي على لون الخلفيه. الاضاءه اتفقنا من الاربع حلقات اللي فاتوا ان هي بتبقى لون الباك جراوند ولكن فاتحه اكتر. الاضاءه بتتعمل كده تمام. كنترول تي وتكبر. طبعا هي قليله قوي فتعال نمسحها. سوري تعال نمسحها ونعمل نيو لاير تانية. هنزود هنا الاوباستي ونزود الفلو. نبدا نخبط واحده كده بالظبط ده كده. بس هننزلها تحت الروكت كمان. بص اهو. طيب هي بس كفايه كده؟ لا، بتيجي كمان تعمل واحده كمان. بتيجي على اللون اللي انت فتحته ده، لا بتفتحه كمان ايه اكتر شويه اهو. طيب كمان لا، بتيجي بقى على لون ايه ابيض شويه، ده بيكون اقوى حاجه خالص. وتكبر كده شويه. طيب في كمان اقف على كده؟ لا بقى في هنا ايه لون كده بيحاكي اللون الاصفر، ودي هتديك بقى بصراحه شكل جامد. بس تخليه فوقهم خالص بالظبط كده، تخليه فوقهم يديك برضو لون ايه اصفر كده جاي من ورا بيحاكي الولعه والكلام ده كله. طيب عايز اعمل بقى شويه تريكات وشويه دمج كيس الشيبسي كده مع الفاير اللي حواليه، حاجات بسيطه كده. ده كده الجزء بتاعنا. تعالى كده نعمل لاير فوقيه. هنيجي هنا بالبرش، سهله جدا. هتيجي هنا باللون بتاع الفاير او نخليه باللون الاحمر شويه وتصغر ده وتمشي على الاطراف بتاع كيس الشيبسي ده اهو، الاطراف كده من بره، وتعمل ايه كليب ماسك هنا علشان يدخل جوه التصميم. بس تعالى نعمله على اللاير اللي هي ناحيه فوق، اللي هو ده. تعالى ناخد بقى اللاير دي لان المفروض هي دي اللاير اللي فوق اهو. تعالى نعمل كليبنج ماسك كده داخل جواها. طب هعمل ايه؟ هتيجي نعمل بلندنج اوبشن وتخليها ايه سكرين او لايتن زي ما انت شايف كده. بص حصل اضاءه كده جايه من الفاير زي ما انت شايف، وبكده شكل كويس جدا جدا بالشكل ده كده. طب اخر حاجه هنعملها، هنيجي هنا نعمل الكالر بالانس علشان نظبط بقى الالوان. بص بقى معايا التصميم هيروح في حته تانية خالص. هنزود هنا الاحمر عشان يدي كده ايه، ونزود الاصفر عشان الولعه. وفي الشادو هنعمل نفس الموضوع بس هنقلل سنه صغيره. بص بقى يعني انت الالوان هتروح معاك في حته تانية خالص. بص ده قبل وده بعد، يعني عمل ملحمه كده للتصميم. تصميم سهل وحلو، يا رب يكون عجبك. بص بقى في هنا حاجه، في هنا كيس الشيبسي كده باين تحس ان هو مش متداخل في وسط الموضوع. دي بقى تحلها ازاي؟ دي انت ممكن تيجي هنا تعمل ماسك للاتنين لاير اللي تحت واللي فوق. تعمل هنا ماسك، تعال نعمل هنا ماسك الاول، وبالبرش اللون الاسود وتبدا يعني تعمل اوباستي شويه خفيفه. تبدا تشيل ايه شويه من الكيس الشيبسي ده، سوري اهو. نيجي كده نشيل واحده واحده زي ما انت شايف كده. هنروح بقى برضه لللاير اللي هي تحت ونعمل برضه ماسك وتبدا تشيل. بص اهو كده كأن كيس شيبسي يعني اندمج اكتر مع الفاير. درس كان بسيط، يا رب يكون عجبكم. لو عجبك بقى دوس لايك واشتراك كده واعمل لنا كومنت. انت مقصر معايا قوي في الموضوع ده وانا بتعب عشان اعمل لك حاجه حلوه. والمهم لو عوزت حاجه وفي تصميم عايز تعمله او اكتر ابعت لي تحت وانا تحت امرك. ويا رب تكون دايما كويس واشوفك في حلقه جديده ان شاء الله. السلام عليكم.